بسم الله. ميزات وعروض كثيرة غادي تلقاوها عند مرجان، ونبداو بالصلاة على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. في هذا الفيديو خوتي خواتاتي كاينين بزاف ديال العروض والهميزات، كاينين pack ديال الكيسان ديال اتاي، كاينين قريعات ديال العصير، وكذلك كاين المواد الغذائية وبعض المواد ديال النظافة. يعني بغيت نقول لكم فيديو راه متنوع ومفيد. اهلا وسهلا بنات الخير، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا على خير وبخير، ولا لا يخطيكم عليا، والله يكبر بكم والله يحفظكم يا ربي امين. ايوا كيف غاديين مع هاد الايام المباركة؟ صيام مقبول باذن الله، والله يجعلو لينا وليكم في ميزان الحسنات، ونصوموا ونعاودوا ان شاء الله بصحيحة والسلامة وبطولة العمر. فيديو جديد وجوله جديدة من قلب مرجان، نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم واستحسانكم. فما تمشيو فين، اجيو خليكم معايا نديروا يد في يد ونديروا هاد الجولة مجموعين ونتعرفوا على السوق وشنو فيه. اول حاجة غادي نبداو بها على بركة الله، واللي هي هاد المجموعة ديال البلاطويات ديال الخشب، ثلاثة بهم كيمشيو ب 179 درهم. هنا كاينه هاد القريعات ديال العصير، شي حاجة جديدة يا البنات، تشكيله رائعة، فنين فنين. شوفوا ليا الزاج ديالهم ما مضببش، qualité زوينة، والثمن ديالهم هانتوما كتشوفوا الثمن 45 درهم. كاينين هاد القريعات هادو، شكون اللي عقل عليهم؟ هادو كانوا قدامين البنات، ها هما رجعوا تاني عند مرجان، والثمن ديالهم غادي نشوفوه دابا اللي هو 39 درهم. وهنا كاينه هاد الصوينيه المغربية اللي ما كتخطى حتى شي دار، تحية كبيرة لكل مراة مغربية واسره مغربية. شوفوا ليا هاد الكويسات هادو شحال مزينين، هاد الصوينيه هادي، هاد الكويسات هادو ب 12 بيهم، كاينين عند مرجان، وكاينه فيهم تشكيله رائعة ما بين اللوينات وحتى ال design اللي فيهم. شوفوا ليا، شوفوا كل ثلاثة فلون، كاين المخضر، كاين داك الاحمر، كاين الازرق، وكاين حتى الابيض. ثمن 139 درهم هذيك المجموعة. وهنا كذلك هاد 12 كاس حتى هما، شوفوا الزاج ديالهم راه زوين، الثمن 99 درهم. ودابا غادي ندوزو نشوفوا هاد الرواق ديال مواد النظافة. هنا كاين هاد ال pack هذا بثلاثة بيهم كيمشيو ب 25 درهم. وهنا كذلك كاين هاد المجموعة هادي ديال ماء جافيل وغسيل الاواني ديال ميو، الثمن ديالهم بجوج 20 درهم. هنا كاينه هاد المجموعة جوج بيهم ديال اوني، كاين داك الازرق وكاين الاخر، الثمن ديالهم 25 درهم. هنا غادي ندوزو نشوفوا التيد، هاد المسحوق ديال التيد بالياسمين، فيها كيلو ونص، صالحه للاله ديال التصبين العادية، والثمن ديالها 36 درهم. وهنا غادي ندوزو نشوفوا هاد المجموعة ديال اوموماتيك، كاينين بجوج بيهم، وحده فيها 2 كيلو والاخرى فيها 5 كيلو ونص، بجوج كيمشيو 142 درهم فاصلة 95. هنا غادي ندوزو نشوفوا هاد صاني اللي كنحتاجوه عادة، هاد الورق هذا بزاف في الكوزينة، الثمن ديالهم ب 23 درهم. وهنا غادي ندوزو نشوفوا هاد المجموعة ديال الطون ماريو 3 زائد 1 32 درهم فاصلة 95. وهنا ماريو غير 3 هنايا ديال la sauce tomate 24 درهم فاصلة 95. هنا غادي ندوزو نشوفوا المركز الطماطم ديال عيشه، الثمن ديالها 29 درهم فاصلة 50. وهنا اجيو معايا نشوفوا هاد المجموعة هادي، هاد ال pack فيه 4 ديال sauce tomate، كل وحده فيها 350 غرام، الثمن ديالهم ب4 35 درهم فاصلة 90. هنا نتعرفوا على زوت لوسيور، الثمن ديالها 5 يطرو 92 درهم. وهنا كاين ويلور، نشوفوا الثمن ديالها 99 درهم. وهنا غادي ندوزو لهاد الرواق ديال الطحين. دائما البنات تيقولوا لي ما تنسيناش من هاد الجهة هادي، انا معاكم البنات. شوفوا لي هذا الثمن ديالو 23 درهم. هنا غادي نشوفوا موني الدقيق الكامل 5 كيلو مع كيلو مجانا، والثمن ديالها 48 درهم. هنا غادي نشوفوا هاد المجموعة ديال ميمونة الخاص بالحلويات 10 كيلو و3 كيلو اختي مجانا، والثمن ديالها 56 درهم. هنا غادي نشوفوا داليا حتى هي الخاص بالحلويات 10 كيلو وحتى هي 3 كيلو مجانا. هانتوما شوفوا معايا نتعرفوا على الثمن ديالهم، الثمن 54 درهم فاصلة 95. هنا نشوفوا هاد la marque ديال الاتقان، حتى هو دقيق خاص بالحلويات، دقيق نواره، الثمن 55 درهم فاصلة 10. وهنا ندوزو نشوفوا هاد المجموعة هادي، هذا نوع ديال البيتزا. جاي هكا مربع، الثمن ديالهم ثلاثة بهم 18 درهم. هنا كاين هذا اللي دائري وبزيت الزيتون، هذا حتى هما ثلاثة بهم كيمشيو ب 18 درهم. هنا غادي نشوفوا هاد les hamburgers او خبيزات ديال البرجر، ربعه بهم كيمشيو بالثمن ديال 12 درهم. وهنا غادي ندوز نعرفكم على الاثمنه، نقربكم شي شوية من الشباكيه. هنا 89 درهم فاصلة 90. وهنا كاين هاد المقروط بالتمر 44 درهم فاصلة 90. وهنا كاينه البوشنيخه الثمن ديالها 50 درهم فاصلة 90. هنا كاينين البريوات باللوز 149 درهم فاصلة 90. وهنا كاين هاد السيجار الثمن ديالو 67.50. وهنا غادي نشوفوا سلو او السفوف او الزميطه كله كيفاش كيسميها 144 درهم فاصلة 90 باللوز. وهنا كاين واحد المجموعة ديال الحلويات اللي كيعشقوها ديال la pâtisserie، اللي كيعشقوها بزاف ديال العائلات، كيبغيوها كتحليه. واخا رمضان خصنا نقصوا شوية من السكريات، ولكن بغيت ن partager معكم كاينين الناس يبغيو بحال هاد الشيء هذا، فكل الثمن ديالو. شوفوا هنايا هذه 11 درهم فاصلة 50، كاينه هذه 22 درهم، كاينه هذه بال pistache 12 درهم فاصلة 95، كاينه هذه بالشوكولا على شكل ديال la glace 15 درهم فاصلة 90، وكاينه هذه 20 درهم فاصلة 95. المهم كل حاجة و le goût ديالها والطعم ديالها. وهنا غادي ندوزو نشوفوا واحد المجموعة ديال التمور. هذا المجهول مغربي الاصل، هذه الثمن ديالو فيها 750 غرام، الثمن ديالها 64 درهم. هنا غادي نشوفوا هذا النوع ديال التمور السكري فيه 400 غرام، تعرفوا على الثمن ديالو 27 درهم. هنا كاين هاد المضيافه التمور التونسية، ونمشيو نتعرفوا على الثمن ديالها. هذه فيها كيلو، الثمن ديالها 39.95. نشوفوا هذا النوع هذا ديال التمور الزهدي فيها 900 غرام، هذه نتعرفوا على الثمن ديالها 26 درهم فاصلة 95. وهذا تاج التمور غني عن التعريف، هذا فيه كيلو، الثمن ديالو 51.90 درهم. هنا ندوزو نشوفوا المجموعة شي شوية ديال المواد الغذائية. هنا حليب المجفف نيدو 195 درهم. هنا هاد النوع ديال العسل بالكاليبتوس، النوع ديال ديفا، فيه 900 غرام، الثمن ديالو 94 درهم. كنحتاجوه في البغرير، الملاوي، المخامر وهكذا. وهنا هذا خاص بالمعسلات ديال رمضان. شوفوا ليا دي فيها كيلو 800 غرام هاد السطيله، والثمن ديالها 144 درهم. هنا غادي نشوفوا هاد المجموعة ديال الاتاي، هاد ال pack هذا فيه جوج وفيه زايدة وحده ديال الاتقان، الثمن ديالهم 46 درهم فاصلة 95. هنا ندوزو للمجموعة ديال الحليب والمشتقات ديالو. هنا هاد ال pack ب 54 درهم فاصلة 95 فيه 6 يطرو. حتى هذا ديال سليم 6 يطرو، الثمن ديالو 57 درهم فاصلة 95. وهنا غادي نشوفو سليم هنايا ديال نص يطرو، كل واحد كيدير 6 ديال الدراهم. وهنا هاد المجموعة ديال الانواع ديال الفروماج الخيرات 39.95 فيها 64 قطعه. هاد la marque ديال تشيزي حتى هي 64 قطعه والثمن ديالها 41 درهم فاصلة 95. هنا خوتي خواتاتي غادي ندوزو نشوفوا هاد المجموعة ديال or blanc الذهب الابيض 49 درهم فاصلة 95. وهنا هاد المجموعة ديال الانواع ديال العصير، النوع ديال الشرقي اللي في الصراحة كياخذوه الناس بزاف في رمضان، 10 ديال الدراهم. ولو حبذا الانسان انه يدير العصير طبيعي، ولكن كله والذوق ديالو. هنا الزبدة طرية ديال الجودة 2 كيلو ونص، الثمن ديالها 245 درهم. هنا نشوفوا هاد النوع ديال الزبدة سونترال اللي معروفة 2 كيلو ونص، الثمن ديالها 236 درهم. كاينه عالية زبدة مبستره، هذه فيها 500 غرام والثمن ديالها 57 درهم. وهنا بنات الخير ما غاديش نقول لكم مع السلامة، مازال ما سخيتش بكم. كنتمنى يكون la vidéo ديال اليوم نال اعجابكم واستحسانكم. بارطاجيوه مع العائلة والاصدقاء. والحباب ديالكم باش حتى هما يستافدوا من هاد العروض اللي كاينين. قبل ما نقول لكم مع السلامة، بغيت نقول لكم الناس والبنات اللي مازال ما تسجلوش في فرصة العمل مع شركة اوريفلام، كنتمنى ان شاء الله تسجلوا. راني كنخلي لكم ال lien في صندوق الوصف، وكنخلي لكم حتى ال numéro ديال التليفون، تواصلوا مع الاخوات هما غادي يفيدوكم اكثر. ما عليك اختي الا يكون عندك التليفون ويكون عندك الويفي في الدار، وخدمي من قلب دارك، ما غادا تخرجي، ما غادا تشدي كيران ولا طاكسيات، من قلب دارك اختي، وان شاء الله غادا تستافدي. فبالتوفيق والنجاح للجميع ان شاء الله.